من فستان من عندي. اليوم بدنا نروح نشتري لسوسو فستان. مرحبا arkadaşlar، كيفكم؟ رمضان كريم يا رب. وهلا انا وسوسو نازلين انا وسندس على السوق اشتري لها لبس العيد، تمام؟ بدنا نشوف بالاسواق ايش خرج نشتري. نعم. هدية. بدنا نروح نشتري لها لنانتا لسندس. نانتا عايشة بالضيعة، نروح نضيع نعيد بالضيعة، وإن شاء الله رح نروح نشوف لنانتا شوية هدية. وطلعنا من البيت سندس بالون فطور لأنه طلعنا بكير، الساعة تقريبا 11، 11 ونص. سندس بدون فطور، اشتريت لها بوشة. سندس شو بتاكلي؟ بتاكلي هاي؟ وهلا دخلنا على هذا المحل، عم نتفرج هيك على البضاعة، وما بعرف بصراحة بالسوق هذا أول محل بدخله، ومنطقة السنر مشهورة بهذا المحل، يعني هي وبضاعته. وأنا نشوف رب العالمين بإيش دا يوفقنا. وطبعا ما بننسى يغمور الحلوة هيك، بنشتري لها هيك هدول البيجامات، ونشوف إيش بدنا ناخد. وطبعا مثل ما قلت لكم هلا توفقنا بشراء ليغمور من هذا المحل، وكتير كتير بضاعته حلوة. سوسو معي. وعنا هون ملوسة. Ne aldın anne? Hadi hadi gidelim. هلا اشترينا اكل للعصافير بدنا نطعميهم، تمام؟ Kuşları yedireceğiz değil mi anne? Hadi koş. Hepsi dökme Sündüz. Hayır, hepsi değil. Yavaş yavaş. Aferin kızıma. Hadi al al al. Döktü döktü. سندس كله كبتي. يا عيني ما احلاكم، يا عيني يا عيني. هلا اشتريت لها لسندس بليلة، عم تاكل بليلة سندس سندس. ورايحين على محل شفته عم يعمل كثير كثير عنده ألبسة حلوة، وعم يعمل عروضات حلوة، فإن شاء الله بنلاقي شي حلو. سوسو طلع على ايش عم تاكلي؟ عم تاكلي برافو بليلة. ولسه هلا نازلين هيك على المحل، رايحين على بيرم باشا. سندس مداري. طلع علي سوسو، طلع علي، طلع علي سوسو. وبما انه بيت حماي اتراك، فحبيت بشتري هيك هدايا لحماتي ولقرايبينه لجوزي، هيك شي يعني اكتر من هيك شي ما بعرف، ما بظن يلبسوا. وهيك شي مثلا هيك تنانير. انتوا ايش رايكم؟ اعطوني رايكم. هدول الكنزات كمان بيت حماي كتير بحبون وبيلبسوا منهم. والتنانير هيك تنانير، انتوا ايش رايكم؟ انا اللون احلى هدول التنانير، اعطوني رايكم بالتعليقات. ما بعرف هلا انا عم بفكر باخذ هاي لحماتي، ايه، واخذت لها فوقها كنزة، ما بعرف، او هي مثلا هيك. وبعد ما اشترينا لبس العيد وهيك، وما توفقت لسندس بي ولا شيء، سندس جاعت فحبيت اطعميها شاورما. قالت لي ماما انا جوعانه، قلت لها يلا ماما تعي تعي ناكل شاورما، يلا بما انه انا صايمه والدنيا رمضان. سوسو كلي ماما. شو بدك؟ همبرجر؟ هي همبرجر، بس هي همبرجر على الطويل. هي بدها لواش، بدها من هاد. ماما انا قلت لها بنتي ما في غير هي. يلا برافو سندس يي سندس لسه عم يتسابقوا. ايش بدك ماما؟ كلي. اوي arkadaşlar والله بعد ما نزلت على السوق واشتريت اغراض، وهلا رايحين انا وسندس على بيت نانا سوزان. سندس ايش نعمل عند نانا سوزان؟ هلا رايحين نفطر عندها. وطبعا نزلة السوق وحدة ما بتكفي، اقل شي بدنا نزلتين ثلاثة على السوق. Evet hadi يلا قولي bye bye arkadaşlar، وان شاء الله بنشوفكم. Ne var? Hadi yürü.